السلام عليكم. دلوقتي هنبدأ سلسلة فيديوهات تمرينة من الآخر. نبدأ بعدد التراي. تمرين مهم جدا ومفيد جدا لو انت عضلة التراي بتاعتك صغيرة شوية أو الشكل بتاعها اللي هو شكل التمانية مش موجود. الشكل اللي هو تمانية. التمرين ده تمشي عليه شهر متواصل وعادي ان انت تفضل عليه على طول، بس انا عاوزك تعمله شهر متواصل ان شاء الله عشان تشوف النتيجة بكفاءة. تمرين كويس قوي الجزء الداخلي للتراي وبيدي شكل 8 اللي هو الشكل الاجمالي بتاع التراي. تمرين اسمه المنفاخ. المنفاخ دي مش هزار، لا هو اسمه منفاخ. وانت بتتمرن هتفتكر وتتخيل نفسك ان انت عجلاتي. هنقعد ننفخ مع بعض واحده واحده ونشوف التعامل ازاي. هنلعب بالباص الزجزاج، المسطره الزجزاج تحطها من فوق، هتمسك ضيق قوي وتقف قدامها بالظبط. هتنزل بيها وتقربها، خليها قريبه من جسمك، مش بعيد ومش قريبه قوي، قريبه كويس. تمام؟ ونتخيل ان احنا بننفخ. انا بنفخ زي العجلات بالظبط، بنفخ عمال انفخ. بنفخ بدون هزار، انت بتنفخ. التمرين ده تلعب فيه بالراحه، ما تقعدش بقى سريع، تلعب بالراحه وتركز على التكنيك صح، وتحاول تزود وزن على قد ما تقدر. يعني انا دلوقتي وزني تقيل نسبيا، وكل دول احاول ازود اكتر واكتر. تعالوا نشوفوا اخر مره. تجيب 10 12 عده في 3 ل 4 ادوار. لو انت بتضخم خليك 10 عدات 3 ادوار. لو عاوز تنشف وتدي شكل جامد صلب خليك 4 ادوار و12 عده. تمرين تحفه بيدي شكل جميل قوي للتراي والمساحه. شكرا ليكم. جرب التمرين ونفذه واتفرج على حجم التراي بتاعك. عاش.